بسم الله ولا إله إلا الله وصلاة وسلاما عليك يا خير خلق الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يسعد مساك ويسعد جميع أوقاتكم إن شاء الله تكونوا بخير. العواف عليكم يا حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير من الفيديو الأخير. بشكركم، حابة بشكر كل اللي بيحط لي لايك، كل اللي اشترك في قناتي، كل اللي دخل قناتي جديد. شكرا ليكم ألف ألف مليون شكر. عنوان الفيديو كده مظبوط؟ ايوه مظبوط. يلا بينا نبدأ الفيديو، يلا بينا. اقسم بالله وانا اشهد الله يمين احاسب عليه امام الله، انا كل من عرفني انضف قلب لمن يتعامل معايا بصفاء نية، بصفاء نية. وقسما بالله انا لدي جارة في البداية، أول أنا أمي مريضة، أخواتي الله يكون في عونهم، كلنا بنخدم أمي. دوام الحال من المحال. كنا قبل كده مجموعة مع بعضينا، دلوقتي كل واحد في همه، كل واحد مشغول بدنيته. فأول لما جت هنا والله العظيم كنت بقول ايه، هتطلع تقعد معايا، هيبقى في جزء من العزوة، ابني مسافر، يعني هيبقى في ما بيننا تراحم. وانا خالية القلب وخالية الذهن خالص، مش في دماغي اي حاجة. كون انا غلطانة، والله غلطانة ان انا مرة قلت قدام بنتها مرة يا رب اشوفك مرات ابني. قسما بالله، قسما بالله انا كنت بضحك وفي نفس الوقت كنت صادقة، والله كنت صادقة فعلا. بس لما ابتدى ينكشف لي امور واشياء واحس ان اللي قدامي طمعان، ليه؟ على ايه الطمع؟ الدنيا مش مستاهلة. ليه الطمع؟ ليه الجشع؟ ليه الانانية؟ ليه لما تكوني عايزة تتجوزي واحد او في دماغك واحد كل حياتك عايزة تسيطري وتهيمني عليه عشان تنسيه امه؟ انت هتبقي مبسوطة؟ هتبقي فرحانة؟ هتبقي فرحانة؟ هيبقى هو ده هدفكم وهو ده غاية الانتصار عندكم؟ طب ما تودي، طب ما التراحم، طب ما ربنا امرنا بصلة الرحم. وانت يا ام اسامه بتتكلمي الكلام ده عشان خاطر المشاهدات؟ والله العظيم وقسما بالله عشان خاطر الاسر اللي بتنهار. لا بقت مرات ابن بترحم، ولا بقت حما بترحم، ولا اخت زوج بترحم. طب ليه؟ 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 عشان انا واحده بمسح السلم بمنتهى التلقائيه، والله العظيم لم شفت شباشب ولم شفت حاجة خالص، وبمسح بطهر قلب. تفتحي عليا حسك عليا قد كده؟ طب ما تطلعي باحترام وبصوت واطي تقولي يا ام اسامه بالراحه بالراحه، انما ليه تزعقي؟ خلتيني طلعت صوتي وعصبتيني والعياذ بالله. كل حاجه الصوت العالي، كل حاجه العصبيه، كل حاجه، كل حاجة. فين الاحترام؟ فين الادب؟ فين الاخلاق؟ خلتيني اقول الفاظ وخرجتيني عن شعوري وخلتيني اقول حسبي الله ونعم الوكيل. هنا بقى حبيت اعمل كيكة. افضلي بقى ايه يعني، شوفي انا بعاير بالمعيار المج اللي انتوا شفتوه ده بالظبط. معلش يعني كنت عايزة اتكلم في موضوع مهم، موضوع هو معاملة مرات الابن مع حماتها ومعاملة الحما مع مرات ابنها. مرات ابنك زي بنتك، بس حقيقي حقيقي انا حسيت ان مرات الابن بتخرج الحما عن شعورها بشكل رهيب. الاسر بتنهار بتنهار بتنهار. كمية الطلاق اللي بقت مالية المحاكم لا تعد ولا تحصى. استغفر الله العظيم. والطلاق على اتفه حاجة، البنت متدلعة
مش متحملة مسؤولية، والولد ما عادش راجل ومش متحمل مسؤولية هو كمان. حاجة ما عادش فيه تحمل للمسؤولية، ولا دي مستحملة، ولا مرات الابن مستحملة، ولا الحما مستحملة. طب الحما مش مستحملة عشان ست ربت وتعبت وكبرت وخلاص كفاية، ما كانتش ناقصة مرات ابن تيجي تنكد عليها وتيجي تعمل لها هم وغم. ان ما شلتيش المسؤولية ما انتش ملزمة، بس الود والتراحم. بس الديان لا يموت، افعل ما شئت فكما تدين تدان. يعني لما يكون واحدة لها ابن واحد تروح فين؟ تروح دار المسنين؟ تروح فين؟ ملهاش غير ابن واحد، لما تمرض يا رب تعافينا تبقى ايه؟ تجيب ممرضة؟ توادوا وتراحموا ارتبطوا بمنهج الله سبحانه وتعالى، ارتبطوا بالقرآن. أنا عمري ما هسيب القرآن، عمري لن أترك القرآن أبدا ما حييت إن شاء الله. هنا بقى لو الكيكة معلش كلكعت منك اديها ضربة في الخلاط زي ما أنا عملت كده بالظبط، لأن هي هتكلكع عشان الدقيق. وإذا وصلت معايا من حد هنا ما تنسانيش من اللايك والشير. لايك مجدع منكم، لايك فضلا وليس أمرا. أنا والله ما أقصد أحد بعينه، إنما أقصد ما يرضي الله ورسوله. أول مرة وآخر مرة في حياتي إني أعلي صوتي كده تاني أبدا. هتحطيها بقى في الفرن ويكون الفرن ساخن مسبقا. هنا بقى استوت، وحبيت اعمل لكم اجواء ريفية كده بسيطة على القليل كده. حبيت اعمل شاي على الراقية، بس اخده على البابور الاول. والله العظيم الكيكة ما هي محروقة، بس هي اتلهفت سنة وطلعت جميلة وهشة وجميلة وطعمها حلو وحلاوة، طعمها حلو قوي. فحبيت بقى اولع الباجور عشان خاطر اعمل عليه شاي، والراقية عشان اخد ريحة الراقية كده للشاي، ونعمل اجواء من بس طعمها حلو قوي وهشة وجميلة قوي. واذا وصلت معايا لحد هنا تنسانيش من اللايك والشير. لايك مجدع منكم، لايك فضلا وليس امرا. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل واحدة تاخد بالها من حماتها، والحما تاخد بالها من مرات ابنها، والابن خلي بالك، حافظ على بيتك وحافظ على أسرتك الأولانية. انت مش هتجد أحسن منها. الطلاق وحش، ومرات الأب بالنسبة للأبناء وحشة. مفيش مرات من أب كويسة إلا من رحم ربي، وقليل ما هم. طبعا مش كلهم، بس قليل اللي هتحن على ابنك حنان الأم. أنا من اللي حصل لي مش حابة ابني يمر بنفس الظروف أبدا، ولا حابة حد يمر بنفس الظروف. ربنا ما يمررها بحد. اتفضلوا معايا الشاي، اتفضلوا معايا الكيكة القمر. اقسم بالله كانت جميلة جدا جدا، بس اتلهفت سنة من على الوش ومن الجناب، كانت حلوة قوي. اتفضلوا بقى معايا الشاي. وحبيت الشاي بقى ياخد ايه؟ ريحة بقى الراقية كده واجواء الراقية. ان شاء الله ينتهي الصيف باذن الله ونعمل لكم بقى فيديوهات حلوة حلوة حلوة. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.